السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم، عاملين إيه؟ يا رب تكون بخير يا صديقي. المهم خلاص إحنا دخلنا في آخر 10 أيام، ال10 أيام اللي فيهم ليلة هي خير من 1000 شهر، ال10 أيام اللي إحنا ممكن تغير فيهم اللي أنت ضيعته في ال20 يوم، تعوض كل اللي أنت عملته في ال20 يوم. ال10 أيام دولت تقدر تغير بيهم كل اللي حصل خلال الشهر. ايه هم فضل ال10 ايام وازاي نستغل ال10 ايام؟ اول حاجة قبل ما نبدأ موضوعنا، ارجو الدعاء لاخواننا في غزة فهم في اشد الحاجة الى دعائنا. احنا مفيش سلاح في ايدينا الا الدعاء. المهم يا صديقي، اخر 10 ايام في شهر رمضان فيهم ليلة هي خير من 1000 شهر، فيهم ليلة القدر. يعني ليلة القدر طبعا كلنا بنحاول على قد ما نقدر اللي احنا نفوز بليلة القدر، وكلنا بنحاول على قد ما نقدر اللي احنا نكون طالعين فايزين بهذه الليلة، وطالعين فايزين من رمضان. النبي صلى الله عليه وسلم قال: خاب وخسر من أدرك رمضان ولم يغفر له. يعني خسران، انت هتطلع خسران ليه؟ مش عارف. المهم احنا دلوقتي اول حاجة لازما عشان تدرك بيها ليلة القدر وفضل هذه الليالي العشر هو الاعتكاف. هتلاقي صحبة صالحة تعينك على العبادة، هتعرف تبقى موجود دايما في الصف الأول في الصلاة، هتعرف تبقى معاك ناس تعينك اللي انت تتعبد وتقرأ قرآن، وتلاقي اللي يشدك للخير دايما في المسجد. بس أهم حاجة في كل دوت تبقى حاطط تحتيها بند الاعتكاف. أنا داخل بيت ربنا سبحانه وتعالى بعيد عن السوشيال ميديا، بعيد عن كل حاجة موجودة، مشتتات، ملهيات، أي حاجة موجودة قدامي أنا بعيد عنها. ليه؟ علشان أنا أعرف أفوز بليلة القدر. أنا كل دوت بسعى اللي أنا أفوز بهذه الليلة، ليلة خير من 1000 شهر. يعني سبحان الله، أنت لو حسبتها كده هتبقى طالع ب1000 رمضان. 1000 شهر يعني طالع فايز ب1000 رمضان مثلا. طبعا ربنا سبحانه وتعالى يضاعف لمن يشاء، فديت ليلة احنا كلنا بنسعى اللي احنا نفوز بهذه الليلة. ليلة كلنا بنتعب من أول الشهر عشان نفوز بيها. طيب ايه اللي بيحصل بقى في خلال العشر الاواخر من رمضان ممكن يضيع علينا كل ده؟ اولا اللي انت بتقعد تخصص الليالي الفرديه. تمام، ايوه النبي صلى الله عليه وسلم قال يجدوها في الوتر الاخير من رمضان. تمام، في الوتر الاخير. بس احنا مش انا مثلا معنى اللي انا اكون موجود في المسجد ليله 21 وليله 23 وليله 25 وليله 27 وليله 29. طب بقيه الليالي، انت هتسيبها لمين؟ ده بالنسبة للي بيحصل. انت بتلاقي المسجد اساسا مليان، كله ناس في ليلة 21 وليلة 27 وليلة 23 وليلة 25. ممكن اساسا هي ما تكونش في الليلة ديت، ممكن تكون ليلة 29. ممكن انت اساسا الناس تلاقيها بتحتفل بليلة 27 يقول لك ده ليلة القدر. انت ايش عرفك اللي هي ليلة القدر؟ عرفت منين اللي هي ليلة القدر؟ انت دخلت في الغيب او دخلت في الغيب عشان تعرف ليلة القدر ليلة 27؟ لا، هي احنا ما نعرفش هي ليلة كام، بس احنا بنجتهد في العشر الاواخر. مش هنخصص مثلا اللي انا نقعد نتعبد في الليالي الفرديه فقط ونسيب الليالي الباقيه ديت نقول لك ما فيهاش خير، مش او ما فيهاش ليله القدر. لا، احنا بنحاول على قد ما نقدر نطلع فايزين برمضان كله. تمام، يعني نطلع فايز برمضان، ما نبقاش من الخاسرين في رمضان، ما نبقاش من الذين خسروا في رمضان. طيب انا دلوقتي واحد مثلا شغال وكليه و الى اخره، فانا مش هنعرف نعتكف. هاقول لك على حاجة. تمام، أنت بتقول ما باعرفش أنام برّه بيتي، مش هاعرف. السنة ديّة حاول تخصص السنة دي للاعتكاف. الاعتكاف هيبدأ من يوم 20 بعد العصر إلى لحد ما يقولوا النهارده الوقفة أو النهارده صباح بكرة العيد، ده بداية الاعتكاف. طيب أنا مثلًا مش هاعرف أعتكف لظروف اللي أنا مثلًا أنا الراجل الوحيد اللي في البيت مثلًا، والدي مسافر، ومش هاعرف أنزل أعتكف وكده. تقدر تيجي مثلا تفطر في بيتك، تيجي تقعد من العشاء لحد السحور يا عم وتوكل على الله في المسجد، تبقى قاعد في المسجد لحد الوقت ده. وبعد كده روح، نام في بيتك عادي. بس حاول على قد ما تقدر تكون من الناس اللي هتحضر صلاة التراويح وتحضر صلاة التهجد تقعد تصلي الفجر في المسجد والى اخره علشان يبقى ادرك ليلة القدر. طيب ليلة القدر بتبدأ من امتى؟ احنا ما نعرفش بتبقى ليلة كام، بس احنا بنجتهد عامة طول رمضان وطول العشر الأواخر من رمضان. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيشد مأزره عند دخول العشر ويوقظ أهله.
بيوقظ مين؟ النبي صلى الله عليه وسلم بيوقظ مين وبيشد أزر مين وبيقيم ليل مين؟ النبي صلى الله عليه وسلم بيقوم ليله وهو ما غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقوم أمهات المؤمنين علشان يصلوا ويقيموا الليل في العشر الأواخر. طب أنت بتتكاسل ليه في العشر الأواخر؟ ما تبقاش كسلان في العشر الأواخر. أنا دلوقتي هقول لك على كام حاجة نعملوهم علشان تعرف تشد بيهم نفسك. أول حاجة، ليلة القدر بتبدأ من إمتى؟ ليلة القدر فلنفرض مثلا لو انت مثلا شخص حضر مثلا ليله 21، تمام، وما تشغلش بالك صحيح قبل ما نخش في الموضوع، ما تشغلش بالك باللي هيقول لك ده كانت ليله امبارح، هتلاقي على اليوتيوب طبعا نوتيفيكيشن، ده كانت ليله امبارح ليله القدر، كانت مش عارف ليله 23 كانت ليله هاديه وقلبي مطمن، كانت ليله 25 الكلاب ما هوهوتش والدنيا مطرت والسما كانت صافيه. ما تشغلش بالك، انت مالكش دعوه، انت تقعد تتعبد. انت مش نتعبد عشان خاطر ليله واحده، انا بتعبد عشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى طول الشهر، عشان ما اضيعش الشهر من ايديا. طيب، تبدا ليله القدر من من ساعه اذان المغرب، تمام، اي ليله عامه بتبدا من بعد اذان المغرب الى الفجر. حلو، فانا هنبقى مثلا عشان نقدر اللي انا افوز بليله القدر نبقى موجود في المسجد، نبقى معتكف. ده افضل شيء، ده افضل شيء انت ممكن تعرف تقدر تعمله. هيساعدك الاعتكاف اللي انت موجود اساسا في المسجد طول اليوم في المسجد. حلو، تروح شغلك وتخرج تروح دراستك وترجع تاني، بس ده هيساعدك اللي انت تبقى على قد ما تقدر تبقى فائز بليله القدر. اولا اللي هيساعدك في العشر الاواخر الصحبه الصالحه، زي ما قلنا قبل كده في كيف نستعد لرمضان، هتلاقي الفيديو هنا او هنا تقريبا لو افتكرت اللي انا حاطه. كيف نستعد لرمضان، قلت لك لازم أن يكون معاك صحبه صالحه. الصحبه الصالحه هي اللي هتعينك طول رمضان وهتعينك بالذات في العشر ايام دولت. المؤمن كيس فطن، المفروض المؤمن يعرف مواسم الطاعات، يستغل الغنائم اللي بتجيله ديت غنيمه لازم تستغلها صح. تقعد على الاقل الفتره ديت اليومين دولت 10 ايام دولت تقدر تختم لك ختمه قران. لما ختمت ختمه واحده طيب اختم لك اتنين، لو انت هتعتكف تقدر تختم لك اتنين، تقدر تجهز نفسك وتشد على نفسك جامد وتختم لك ختمتين ان شاء الله. المهم يا صديقي، اول حاجه، انت طول ما انت قاعد في المسجد او اعتكفت مثلا، فلنفرض ان انت اعتكفت او هتروح يا عم تقعد في المسجد من بعد الفطار لحد السحور او لحد الفجر. حلو، هتعمل ايه في العشر ايام دول؟ اول حاجه، لا تدع المصحف يغادر يدك او قلبك. تمام، ده بند رقم واحد. بند رقم اتنين، كثرة الاستغفار. نستغفر كتير، استغفر عما من ذنبك واستغفر من ذنوبك الى اخره. احضر دروس العلم واحضر الجلسات العلميه، لو لقيت جلسات علميه في المساجد حاول تحضرها الى اخره. حاول برضك على قد ما تقدر تواظب على قيام الليل والتهجد، يعني الامام يخلص تراويح اديك قمت نصف الليل، وبعد كده كمل التهجد مع الامام. لكن النبي صلى الله عليه وسلم كان بيشد المئزر وكان بيقوم الليل وهو ما غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر. انت برضه قوم وقف وصلي وقوم الليل، لعل ربنا سبحانه وتعالى يرزقنا اللي احنا نقيم ليله القدر، وربنا سبحانه وتعالى يوفقنا في ليله القدر. ما تخليش العشر ايام الاواخر تخصصهم بالليالي الوتريه فقط، خلي العشر ايام هم 10 ايام بجد، معسكر بجد، تخلي فيهم تغيير بجد لما بعد كده، تخلي فيهم ان انت تبعد عن السوشيال ميديا، تبعد عن الكوره، تبعد عن اي حد هيلهيك عن ال10 ايام، عن اي حاجه تلهيك عن ال10 ايام. ابعد خالص عن التليفون دوت. حلو، حاول تبعد على قد ما تقدر، استغل ال10 ايام. طيب بالنسبه للبنات مثلا، البنات مش هتعرف تعتكف. طيب تعمل ايه؟ طول ما هي في بيتها مثلا تساعد والدتها، تعرف تقيم الليل مع نفسها، عرفت تنزل مسجد تروح تصلي في المسجد، تقعد تقرأ في المصحف طول ما هي قاعدة فاضية، بلاش سكرول على الفيس طول ما احنا قاعدين. يا رب ارزقنا ليلة القدر قيامها، اللهم امين يا رب العالمين. انا ما حبيتش اطول، تمام، انا قلت اقول لك ملخص المفيد على اللي بيحصل في العشر ايام دولت واللي انت تستعد ليهم ازاي. الفيديو دوت ان شاء الله باذن الله هيكون نزل وانا كنت رحت الاعتكاف، يعني ان شاء الله. واغلب الفيديوهات اللي هتنزل بعد كده هتكون انا موجود في الاعتكاف، هي تقريبا هتعمل ابلود لوحدها. ف يلا، سلام يا صديقي.